شباب هاي لعيونكم. هاي الثانية، خلينا نشوف كم بيصمد معنا الحلو. خليك خليك، تعال عمو، لسه ما خلصناش. تعال، هاي الثالثة، هاي الرابعة، نرجع نعمل هيك. هاي الخامسة. ومالك يا حلوة مالك. هاي السادسة. استنى خليك، خلينا نشوف كم بدك تصمد يا حلو، نتدرب عليه. هاي السابعة، هاي الثامنة، هيك خلصنا. يعطينا الف عافية. هاي لعيونكم يا شباب. يلا عمو سلم على امك. Bye bye.